eyes, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. السلام عليكم الدراري، في فيديو جديد. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد السيت سميتو بانترست. هاد السيت هذا غيعاونكم بزاف باش تلقاو بروداكت ليستي في ايباي ولا تلقى نيتش تخدم عليه. هاد السيت هذا كيدخل ليه بنادم اللي عجبو شي بروداكت كيصورو كيلوحو في هاد السيت هذا، وفي نفس الوقت كيستعملوه الناس ديال الايكون بزاف وكيحاولوا يروجوا برودويات ديالهم في هاد السيت هذا، حيت هاد السيت هذا كيدخل ليه بنادم بزاف يوميا وداير بحال انستغرام كيبارطاجيو فيه الناس التصاور ديال البروداكتات، في نفس الوقت كيحط اللين ديال البرودوي. كما قلت لك كيستعملوا الناس ديال الايكون كيروجوا المنتوجات ديالهم، خصوصا الناس ديال شوبيفاي. وكما كتشوفوا هنا مكلاسي مزيان في العالم، مكلاسي هو 80، وفي اليو اس اي مكلاسي 31، يعني كيدخل ليه بنادم بزاف يوميا. داكشي علاش غادي تستغلو باش تلقى بروداكت تبيعو ولا على الاقل تلقى نيش تخدم عليه. ملي كتكري كونط فيه كيسولوك شي اسئله باش يعرفوا الاهتمامات ديالك، باش يبقاو يطلعوا لك برودويات على حسب الاهتمامات ديالك. ومن بعد غادي يبقاو يطلعوا لكم بزاف البرودويات بحال هكا، كاين فيه بزاف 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 ديال البرودويات وبزاف ديال النيتشات. يعني خاصك تعرف كيفاش تقلب على برودوي. يبان لك شي برودوي تقلب عليه في السورس ديالو، يا امازون يا شوبي يا امازون يا علي اكسبريس ولا شي سيت اخر، وتقلب عليه في ايباي باش تشوف واش ليحو بزاف بنادم ولا يعني ما كاينش اللي ليحو بزاف في ايباي، وتشوف الا كان ليحو شي واحد تشوف البخي اللي باش حاطينو، وتشوف شحال من واحد حاطو بحال هكا باش تقرر واش هاد البرودوي هذا تخدم عليه ولا لا. يعني ماشي اي برودوي يبان لك تمشي تحطو في ايباي، خاصك حتى تشوف البرودوي امتى تلونسا، يعني واش جديد، ومن بعد ما تعرف بانه مثلا راه جديد الله تحط في علي اكسبريس مثلا ولا في امازون، وما كاين شي واحد حاطو غير سيلر واحد اللي حاطو، كتمشي تقلب عليه في ايباي تشوف شحال من واحد حاطو في ايباي، ما كان حتى شي واحد حاطو ولا حاطو واحد ولا جوج تشوف امتى حاطينو، كانوا حتى هما الله حطوه تشوف البخي باش حاطينو، كانوا حاطين البخي طالع وبالك انت غادي تحط بحال البخي ديالهم ولا قل شي شويه وعندك البروفيت، هذيك الساعه تخدم على داك البروداكت. شي حاجه اخرى راه هي كتضيع الوقت، تبقى تليستي في الخول الخاوي، ولا تخدم على التايتل. يعني واخا البروداكت يكون محطوط في ايباي، هو ماشي محطوط بزاف عاوتاني، كاين اللي حاطينه ولكن كتخدم على التايتل ديالك نتايا باش يطلع يترانكا هو الاول. المهم كتجينا نقلبو على شي حاجه مثلا عاصين تيفي، و انا اختاريت هاد اسينون تيفي. نختار هنا كيعطوك تختار النيش اللي باغي تقلب فيه. اختاروا كيتشن. كما كتشوفوا هنا يطلع لكم بزاف البرودويات، بحال هاد البرودوي هذا ديجا كان ملونسي مزيان في ايباي، كان تعاطى عليه بزاف، بنادم كيدير الدروب وبزاف اللي دخلوا منه بزاف الفلوس. وكاين فيكم اللي غادي يكون دابا كيتفرج فيه وديجا حط هاد البروداكت هذا في الكونت ديالو، ولكن حمضو بنادم بقى يحطو بزاف وفي الاخر جاو صحاب تشاينا جاو حطو بخي طايح بزاف، ومن بعد طيحوا السوق. و يعني طلعوا لكم بزاف برودويات، وكما قلت لكم الطريقه اللي تخدموا عليها هو تقلب عليه في السورس ديالو، يا علي اكسبريس يا امازون، وتشوف واش حاطو بزاف واش تشوف هذاك السيلر واش يعني حاطو جديد ولا قديم،
وتمشي تقلب عليه عاوتاني في ايباي وتشوف واش حاطو بزاف بنادم ولا لا، بحال هاد البروداكت هذا. نشوفو السورس ديالو، حاطو شي واحد في ستور ولا شي سيت ديال الشوب هذا، كوبيو السمية ديالو، نقلبو عليه في ايباي. كما كتشوفو هنايا تا هو هاد البروداكت هذا حاطو بنادم بزاف، كاين ديجا كان بنادم حاطو قبل مي يحطوه الناس ديال تشاينا. هذا ديجا يكون سيلر في تشاينا، هو اللي حاطو حيت يبان ليا مطيح الثمن، ولكن ديجا حطو بنادم بثمن طالع وباع بحال هذا 17 في 49. نشوفو شحال من مرة باعو، مباع حتى شي مرة. هذا 11 بيعو 5 المرات. نقلبو عليه في علي اكسبريس، كيما كتشوفو هنا البروداكت داير 5 ما بين 5 و 6 7 تقريبا بحال هكاك، يعني كاين البروفيت. غير هو بروداكت ديجا تلونسا شحال هادي، يعني ديجا بنادم اللي دخل فيه الفلوس شحال هادي، يعني ماشي شي حاجة جديدة. نشوفو شي حاجة أخرى. كاين بزاف البروداكتات برودويات اللي تقدر تخدم عليهم، يعني تقلب هادو كاملين تقلبهم. هاد البرودوي هذا تلونسا هاد السيمانة ولا هاد 15 يوم الأخرى، ولكن تحط عليه بنادم بزاف باش يبيعو، في الاخر جاو صحاب تشاينا حطوه بالثمن طايح واستعمر السوق كما تنقولوا. شوفوا السورس ديالو، نقلبوا عليه في ايباي. كما كتشوف هنا بنادم حاطو ب 14.83 وبيعو 93 مرة. ندخلو نشوفو الكونت ديال هذا 363 فيدباك من تشاينا، يعني ديجا طاحوا عليه الناس ديال تشاينا. بيع واحد في هاد الساعة هادي. شوفو هذا حطو ب 18.43 وبيعو 70 مرة. نشوفو ندخلو نشوفو حتى هو هذا باين يكون من تشاينا إسرائيل. شوفو هذا اللي حاطو ب 22.49 20 فيدباك، باين هذا كيدير دروب شيبينغ، بيع 40 4 برودويات اللي بيع. ليتوانيا هذا تا هو كيدير الدروب. ضروري غادي نتلاقاو مع شي واحد في المغرب. انا شخصيا بعت هاد البروداكت هذا، بعتو شي سيمانه هادي، و بعتو مرة واحدة من بعد حيدتو. هذا بيعو 48 مرة و 15 فيدباك، 115 فيدباك. هذا مغربي هذا، يعني هذا كيدير الدروب. بيعو 48 مرة. ندخل نشوفو الوقت اللي بدا فيه البيع. بدا نهار 13 نهار نهار 13 بدا كيبيع في هاد البروداكت هذا. باع النهار الاول واحد، نهار من بعد ولكن كيبيع بثمن طايح. نهار 14 بيع منو تقريبا 6 الحبات. يعني نقلبوا عليه في علي اكسبريس. في علي اكسبريس داير تقريبا ما بين 8 حتى ل 11 دولار، ويعني كاين
فاش الله تلونسا هاد البروداكت هذا كان فيه البروفيت، اما دابا حمضوه بنادم بزاف وتلاحوا ليه صحاب تشاينا كيطيحوا السوق. هنايا كاين هذا اللي حاطو 22، شوفوا شحال بيع منه 15 حبة، يعني هذا ضرب فيه في الوقيته فاش كان ملونسي مزيان، اما دابا راه طاحوا عليه صحاب تشاينا كيطيحوا على شي بروداكت كيحمضوه. بحال هكا تبقى تقلب على البرودويات بحال هكا، يبانلك شي برودوي فيه ميدار تقلب عليه. شوف هاد البرودوي هذا، نشوفو نقلبو عليه في ايباي. هذا واحد حط ب91 فروم كندا ماشي فروم تشاينا، و كاين شي واحد حط بحالو تقريبا. آه نقلبو عليه في علي اكسبريس. ما كاينش شي واحد بحالو تقريبا في علي اكسبريس، ولكن الا قلبت عليه بالتصويره تقدر تلقى شي واحد بحالو في علي اكسبريس. نقلبو عليه في جوجل. نشوفو امازون، ديجا كاين في امازون $69، و حاطو هذا في ستور ديالو 59، وما كاينش في ايباي مره. يعني هو حاطو هذا فروم كندا ب91 وبيع منه 125، 125 برودكت، 125 ايشين. نشوفو من امتى بدا كيبيع واخر مره باع، يعني باع نهار 18، يعني قريب، يعني البرودكت باقي محرك. يعني شي واحد يليستيه فروم يو اس اي، يهزو من امازون، يخدم عليه من امازون، راه يبيع فيه مزيان كاع. يحطو بحال هكا تا هو ب92 ولا 100 شي حاجه بحال هكا، يبيع فيه مزيان. كاينين برودويات يعني بحال هكا تقلب على اي حاجه تقلب عليها وتشوف الصور ديالها، وتمشي تقلب عليها عاوتاني في ايباي، وغادي تلقى البرودوي اللي تليستيه في ايباي. كاين بزاف البرودويات اللي تخدم عليهم، يعني اللي بانت لك فيها الخدمه تقلب عليها. شوف هاد البرودوي هذا، هذا ديجا سيلر في ايباي، وداير ليه باغي يروجو في هاد السيت هذا بانترست. كما قلت لكم راه حتى انت تقدر تروج البرودوي ديالك في هاد السيت هذا، يعني تحطو، تحط صورة، تحط تصويرة، وتحط تضرب السورس ديال البروداكت في التصويرة، وكتحطوها بساهل باش تحط شي بروداكت. كما قلت لكم هاد السيت هذا غيعاونكم بزاف باش تلقى بروداكت اللي تخدم عليه في ايباي، تليستي في ايباي يتباع لك، وانت غادي تحاول يعني متبقاش شي بروداكت اللي يبان لك تحط، يعني غادي تهلكي راسك. خاصك تشوف بروداكت اللي فريمون غادي يتباع
عينك ميزانك. بروداكت اللي محطوط بزاف في ايباي بلاش غادي نحطو ونخدم على التايتل. الا كان محطوط في ايباي وتقلب على هذاك التايتل اللي ديفلوبيتي تقلب عليه بالك كيطلع بزاف من غيرك انت، يعني بدل فيه شي حاجه ما بالك ما يتبدل بعد من هذاك البروداكت تشوف شي بروداكت اخر. كيما قلت لك انا الفكره اللي غادي نعطيك اللي كنتي الله غادي تبدا في ايباي باش تبدا تبيع بزاف مزيان، تبدا تجيب ساهل بالزربه. خدم على شي حاجه باقا ما محطوطاش في ايباي ولا محطوطه ولكن ما محطوطش منها بزاف، فهمتي؟ وان شاء الله غادي يكون خير. وإلا عندك شي سؤال تلقى اللين ديال الفيسبوك ديالي في الديسكريبشن، وتلقى اللين ديال الجروب باش تفهم ايباي دروب شيبينغ في الديسكريبشن حتى هو. تقدر تبوستي تحط اي كيسيون اللي عندك غادي نجاوبك انا ولا غيجاوبك شي واحد من الدراري. ونتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,